أكبر الله. وإن كنت من قبله لمن الغافلين. ما شاء الله. إذ قال يوسف لأبيه يا أبت إني رأيت 11 كوكبا إني رأيت 11 كوكبا والشمس والقمر. الله ما شاء الله. والشمس والقمر رأيتهم لي ساجدين. الله ما شاء الله. إذ قال يوسف لأبيه يا أبت إني رأيت 11 كوكبا والشمس والقمر. الله ما شاء الله. والشمس والقمر رأيتهم لي ساجدين. الله ما شاء الله. قال يا بني لا تقصص رؤياك على إخوتك فيكيدوا لك كيدا. الله ما شاء الله. إن الشيطان للإنسان عدو مبين. الله ما شاء الله. قال يا بني لا تقصص رؤياك على
للإنسان عدو مبين. ما شاء الله. قال يا بني لا تقصص رؤياك على إخوتك فيكيدوا لك كيدا. ما شاء الله. إن الشيطان للإنسان عدو مبين. الله. قال يا بني لا تقصص رؤياك على إخوتك فيكيدوا لك كيدا. إن الشيطان للإنسان عدو مبين. الله. ما شاء الله. إن الشيطان للإنسان عدو مبين. الله. ما شاء الله. وكذلك يجتبيك ربك ويعلمك من تأويل الأحاديث. الله. ما شاء الله. ويتم نعمته عليك وعلى آل يعقوب. ما شاء الله. وعلى آل يعقوب كما أتمها على أبويك. الله. ما شاء الله. كما أتمها على أبويك من قبل إبراهيم وإسحاق. الله. الله. إن ربك عليم حكيم. الله. ما شاء الله. وكذلك يجتبيك ربك ويعلمك من تأويل الأحاديث ويتم نعمته عليك وعلى
وعلى آل يعقوب كما أتمها على أبويك من قبل إبراهيم وإسحاق. الله ما شاء الله. إن ربك عليم حكيم. الله ما شاء الله. وكذلك يجتبيك ربك ويعلمك من تاويل الأحاديث ويتم نعمته عليك. الله ما شاء الله. ويتم نعمته عليك وعلى آل يعقوب كما أتمها على أبويك من قبل إبراهيم وإسحاق. الله ما شاء الله. إن ربك عليم حكيم. إن ربك عليم حكيم. لقد كان في يوسف وإخوته آيات للسائلين. إذ قالوا ليوسف وأخوه أحب إلى أبينا منا ونحن عصبة. إن أبانا لفي ضلال مبين. لقد كان في يوسف وإخوته
لقد كان في يوسف وإخوته آيات للسائلين. لقد كان في يوسف وإخوته آيات للسائلين. إذ قالوا ليوسف وأخوه أحب إلى أبينا منا ونحن عصبة إن أبانا لفي ضلال مبين. إذ قالوا ليوسف وأخوه أحب إلى أبينا منا ونحن عصبة إن أبانا لفي ضلال مبين. إذ قالوا ليوسف وأخوه أحب إلى أبينا منا ونحن عصبة إن أبانا لفي ضلال مبين. الله ما شاء الله. اقتلوا يوسف أو اطرحوه أرضا يخل لكم وجه أبيكم وتكونوا من بعده قوما صالحين. الله ما شاء الله. اقتلوا يوسف أو اطرحوه أرضا يخل لكم وجه أبيكم وتكونوا من بعده قوما صالحين. الله ما شاء الله. سبحان الله. اقتلوا يوسف أو اطرحوه
وجه أبيكم وتكونوا من بعده قوما صالحين. الله ما شاء الله. قال قائل منهم لا تقتلوا يوسف الله ما شاء الله. لا تقتلوا يوسف وألقوه في غيابة الجب يلتقطه بعض السيارة إن كنتم فاعلين. قال قائل منهم لا تقتلوا يوسف وألقوه في غيابات الجب يلتقطه بعض السيارة إن كنتم فاعلين. الله ما شاء الله. وألقوه في غيابات الجب يلتقطه بعض السيارة إن كنتم فاعلين. صدق الله